اصبغي شعرك عسلي فاتح او بندقي فاتح. اللون ده يا بنات لون رائع جدا لصبغ الشعر في المواسم، وخصوصا لو انت عروسه او زوجة عايزة تهتمي بشعرك ويكون شعرك لونه حلو. الوصفة النهاردة ممتازة وكلها مكونات طبيعية. امشي على الخطوات عشان الوصفة تنجح معاكي وتلاقيها فعلا جابت لون معاكي. ما تنسيش بقى انك تعملي لايك للفيديو ده، اشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس، وكمان اكتبي لي تحت في الكومنتات بتتابعيني من انه بلد. يلا بينا نبدأ بسم الله. اول مكون عندنا هنعمل التونر بتاع الاعشاب اللي هنخلط فيه الوصفه الطبيعيه النهارده. اول مكون هتستعمليه هو معلقه من الروز ماري ومعلقه من القرنفل، وهتنزلي بمعلقه من الحبه السوداء او السانوج. الخليط ده ممتاز جدا، وفي حاجه انا بحطها وبحبها قوي وهي بذور الكتان عشان بتدي لمعه ونعومه للشعر. فاستخدمي معلقه من كل مكون، وهتحطي عليهم حوالي كوب كامل من الماء، وتغليهم لمدة 10 دقايق وانتي مغطية على الإناء. تمام، وبعد كده بتسيبيهم يبردوا على جنب، واحنا هنكمل باقي الوصفة. على ما التونر بتاعنا يغلي 10 دقايق بتوعه ونسيبه يبرد، هنكون بنعمل اول خطوة في خطوات صبغ الشعر باللون الطبيعي. اول حاجة هتجيبيها وهو اناء يكون غويط. تمام. اول مكون هيكون هو السدر الطبيعي. السدر احنا النهارده مستخدمينه عشان هو فوائده عظيمه جدا جدا لتطويل وتكثيف الشعر، فبالتالي احنا هنستخدمه النهارده كنوع من انواع اطاله الشعر وتكثيفه، بجانب طبعا الصبغه الحلوه للشعر. يعني احنا النهارده هنعمل صبغه وفي نفس الوقت هننعم ونطول الشعر ونكثفه ونديله قوه، وخصوصا لو انت عندك فراغات شعرك بيتساقط. يعني احنا هنعمل حاجتين في حاجه واحده. اول حاجه هتعمليها وهي انك هتحطي 3 معالق صغيره من السدر. السدر ده طبعا تقدري ان انت تجيبيه من عند اي حد بيبيع اونلاين من السدر عادي. تمام. تجنبي شويه السدر اللي بيبقى من عند العطارين عشان معظمه مش حلو. بالنسبه لنا السدر بتاع البراند بتاعنا بتاع القناه ممتاز جدا جدا. هسيب لكم طبعا كل المنتجات المستعمله النهارده في اول كومنت. بعد كده بتبداي ان انت تنزلي بالتونر بتاع الاعشاب اللي احنا سيبناه يغلي شويه 10 دقايق وبعدين صفيناه. هتبداي بقى تستعملي دلوقتي في الوصفه بتاعتنا. هتبداي تحط التونر بتاع الاعشاب بالتدريج على الصدر. هتقلبي بالمعلقه وبعد كده هتضربيه في الخلاط او بالهاند بلندر او بمضرب البيض لحد ما قوامه يكون ناعم كده وطري كانه كريمي بالظبط. هوريكي وهعمل كل حاجه قدامك عشان الوصفه تكون ناجحه ومفيش حاجه في الوصفه تكلكع معاكي. انا بصراحه الصدر او الوصفه دي عامه بحب اضربها جدا بمضرب البيض، بينعم كل حاجه، مفيش شوائب خالص ومفيش اي حاجه مكلكعه. بصوا بقى الصدر ناعم ما شاء الله، بيرخي لان هو طبيعي. وعلى فكره انا برضو النهارده كنت بصور في اضاءه مش كويسه والاضاءه مش قويه، لكن في العادي لون الصدر عندنا اخضر 100% بيور وما فيهوش اي شوائب، فممتاز. الصدر هنحطه بقى على جنب دلوقتي، وهنبدأ ان احنا نجيب اناء جديد غويط ونبدأ نحط المكونات بتاعة الصبغة نفسها. اول مكون هنستعمله وهو هيكون نواة التمر المطحونة. نواة التمر برضو يا بنات عندنا وممتازة جدا جدا. طيب انا مستعملة النهاردة نواة التمر ليه؟ نواة التمر اولا بتدي لمعة للشعر، بتعالج القشرة، بتطول وبتكثف الشعر، وبتدي لون جميل مع الاستعمال للشعر، لون عسلي تحفة. هستعمل معلقتين من نواة التمر. النوى يا بنات اللي احنا بناكل بعدها التمر وبتطلع، في ناس بتحمصها وتطحنها، احنا طبعا بقى عندنا في المعمل بنعمل كميات كبيرة وبيتم بيعها. آه دي حاجة. الحاجة التانية بقى وهو المشاط. طبعا المشاط الفترة اللي فاتت كان ترندي وكان مشهور جدا وكان معروف ان هو رائع للتطويل والتكثيف للشعر. تمام، هستعمل معلقتين من المشاط. المشاط عندنا برضو ممتاز جدا. اهم حاجه بقى في الوصفه دي كلها وهي الحنه. احنا عندنا حنه اعشاب رائعه جدا. ممكن لو عندك حنه استعمليها عادي جدا، اي نوع حنه بتجيبيه من عند العطار، بس تكون حنه حلوه. انا هستخدم النهارده 4 معالق من الحنه على الوصفه بتاعتي. هبدا اقلب كده بشكل هادي بالمعلقه واحنا مش حاطين اي ميه. بعد كده هبدا ان انا احط التونر بتاع الاعشاب بالتدريج وانا بقلب، عشان الوصفه او الماسك ده ما يكونش سايب قوي وما يكونش متماسك قوي. احنا عايزين حاجه تكون كويسه لما تحطيها على الشعر تلزق في الجذور، ما توقعش وتبهدل الدنيا وتبهدل شعرك، وبالتالي اصلا الوصفه ما تمسكش في شعرك وما تديش اللون اللي انت عايزاه. فاحنا مش عايزين كده.
بتبداي طبعا تحطي التونر بتاع الاعشاب بالتدريج زي ما انا قلت لك بالشكل كده اهو. بعد كده بقى هنحط اهم حاجه وهي الفوه البودر. الفوه دي هتلاقيها برضو عند اي عطار موجوده. الفوه دي ممتازه، انا بحط منها معلقه واحده. طيب الفوه دي بتدينا لون ايه؟ لون ممتاز، وهي حرفيا اللي عامله لون بنسبه 50% في الوصفه دي. الباقي بقى ال50% هي كل المكونات اللي احنا استعملناها في الاول. وعشان نثبت اللون هحط معلقه من خل التفاح. طيب مفيش خل تفاح هتحطي الخل الابيض. تمام، بس انا بصراحه بحب احط قوي الخل التفاح عشان بيعالج اي اكزيما في الشعر، بيعالج اي قشره، وبيعالج اي عامه مشاكل في الفروه وفي الجذور، فممتازه جدا. هحط بيضايه واحده كامله بتغذي الشعر وبتنعمه برضو وتفرده وبتغذيه وبتطول وبتكثف، فممتازه جدا. بنات الوصفه دي بشكل عام ممتازه جدا، ممكن تعمليها مره في الاسبوع او مرتين، بجد هتفرق في شعركم كثافه وطول ولون كمان. يعني الوصفه دي انت ممكن تستغني عن كل الوصفات الطبيعيه اللي هي تستعمليها، اوعدك بجد ان شعرك هيتغير 180 درجه، يعني بجد من الحاجات الرائعه. هنا بقى انا هحط حوالي نص كوب من الزبادي، ممكن تحطي معلقتين 3 من الزبادي صغيرين كده وخلاص. او ممكن تستغني عنه عادي، لان البيض ممتاز جدا جدا لان هو يطري برضو الشعر. بس انا بصراحه بحب احط زبادي لان انا بحس ان انا محتاجه حاجه تطري الوصفه دي على شعري وفي نفس الوقت تغذي. وممكن برضو تحطي معلقه زيت من اي نوع، زيت زيتون، زيت جوجوبا، زيت سمسم، ممكن تستخدمي اي زيت بيطري شعرك عامه. بعد كده هبدأ بقى احط الصدر على الوصفة بتاعتي اللي احنا كنا عاملينها في البداية، وهتقلبيها كويس. طبعا انا هنا كنت بقلبها بالمعلقة، وبعد كده حولت لمضرب البيض. هتقلبيها كويس جدا لحد ما الوصفة كلها تتجانس مع بعض. طيب ايه هي طريقة الوصفة؟ طريقة الوصفة بسيطة جدا، هتتعاملي معاها كأنك بتحطي حنة عادية. طيب الناس اللي ما بتحطش حنة ومش فاهمة ازاي تحط حنة، لان في ناس كتير قوي على فكرة مش بتعمل حنة يا جماعة، ودول بجد فاقدين حاجة مهمة جدا جدا وغذاء رائع للشعر وغذاء طبيعي، وحاجات صدقوني اسعارها رمزيه جدا، بجانب ان انت تروحي تصبغي شعرك في مكان. بعد كده بعد ما قلبناها بمضرب البيض، شايفين القوام طبعا القوام في العادي بيبقى متماسك اكتر من كده، لكن انا عشان عامله كميه فهو قوامه كده، وانا بالنسبه لي مش بتضايق منه. بتحطي الوصفه دي من الجذور حتى الاطراف كويس قوي قوي قوي، وتقسمي شعرك لاربع اقسام، يعني قسمين قدام وقسمين ورا، وتبداي في كل قسم وفي كل حاجه انت مقسماها تبداي تحطي جدا في الاطراف والجذور، وتغرقي شعرك حرفيا بالوصفه دي كلها وبالصبغه بتاعتنا الطبيعيه. بعد كده بتسيبي الماسك ده على شعرك من 4 ل6 ساعات. بعد كده تغسلي شعرك عادي، ممكن بالميه فقط. انا بالنسبه لي بحب بصراحه اغسل شعري وانضفه جدا، فبغسله بالميه والشامبو. بعد كده هتلاقي لونه رائع جدا، حرفيا هتدعي لي بعد الوصفه دي.